من الشعر حكمة. جرح عثمان. حاصروا دار عثمان رضي الله عنه 40 يوما، منعوه من الصلاة في المسجد ومن شربة ماء، هو الصائم الذي حفر بئر روما وجهز جيش العسرة. هجموا عليه وهو يقرأ القرآن، وأكبت عليه زوجته نائلة تحميه بنفسها، لكنهم ضربوا يدها بالسيف فقطعت أصابعها، وتمكنوا منه فخلعوا ذراعه وتألمت اليد التي جمعت القرآن الكريم، ثم ضربوه بالسيف فسال دمه على المصحف على قوله تعالى: فسيكفيكهم الله، هي محنة الحي الذي تستحي منه الملائكة. ها قد صارت كل أيامنا كربلاء وكل شعوبنا الحسين. شعر محمد جربوعة. ما بال عينك هكذا لم تدمعي، ما بالها رغم الذي في المطلع، فضعي أصابعك الجميلة واعصري ما قد تعسر فيهما من أدمعي. عيناك فاجأت احتمالي كله، عيناك أفسدت جميع توقعي. ماذا يقول الناس عنا يا ترى، ولقد رأوك بصورة الذكرى معي، أرقيقة مثل الزجاج كما ادعى في شعره عنها وذات تورعي، شفافة فعلا كنظرة عابد، رقراقة مثل الندى أم يدعي. وإذا لماذا لا تسيل عيونها، أم أنها تخشى ابتلال البرقع؟ أفلا تعي أن القصيدة إن بكت أبكت جميع العاشقين؟ ألا تعي وتلجلجت كل الجفون برجفة، وتمسح المنديل فيها يرتعي؟ إني أريدك خاتما في أصبعي، وإذا مددت لك البياض فوقعي. ماذا دهاك أجيء أسكب عبرتي، ويدي على قلبي بدون تصنعي، وأراك جامدة كمثل قذيفة تبدي الحياد برغم جور المدفع. عثمان ذو النورين يبكي صائما، هل تشعرين بحزنه في مقطعي؟ عثمان يبكي، هل تحس صبية بالواقع الدموي بالمستنقع؟ هل تشعرين بحالنا تاريخنا بهواننا الأصلي والمتفرع؟ عثمان صهر خديجة يا هذه، صهر النبي مرصع لمرصعي. اليوم قمت من المنام أحسه ظمآن ينزف في أنين توجعي. أبكوا رقية في التراب بظلمهم، أختي رقية في الثرى لا تجزعي. عثمان يا جرح الذي يبقى على مر الزمان تمزقي وتقطعي. يا ليت موتك يا أخي موتي أنا، أو ليت مصرعك اصطبارا مصرعي. من قلبك الطفلي تسقط قطرة
في مصحف القرآن ورد الركع لو كنت قربك حينها فلربما أفرغت حزنك يا أخي في أضلعي وسكبت منك مواجعا محبوسة لا شيء في تخفيف كأس المترع لفديت في تلك الذراع جراحها للففتها كي لا تصاب بأذرعي لخرجت أصرخ في الذين تألبوا هاتوا له من جمعة لم يشبعي ولسوف يفطر ويحكم ما عنده شيء ليفطر يا لفطر مجوعي لم يرج قاتله ولم يبدي الذي يبديه من يخشى ولم يتضرع خلعوا ذراع الشيخ أطلق آهة كالنار ما زالت تذوب مسمعي هذه يد قد جمعت قرآننا هذه يمين المحسن المتبرع هذه المدينة بعده محزونة تبكي جنازته بحزن مشيعي وتقول يا عثمان سامحني إذا وقف العباد لربهم في المفزع يا أرضنا الحمراء كفي رحمة توبي عن الكأس الحرام وأقلعي يا كربلاء القتل في أوطاننا تعب الحسين وغيره فلتشبعي. من الشعر حكمة.